السلام عليكم. إليكم اليوم فوائد الشبت. فهذا النبات له تاريخ طويل من حيث الاستخدام في أغراض الطبخ لما له من نكهة ومذاق قوي، وفي أغراض الطب لاحتوائه على العديد من الخصائص الطبية. ومن أسمائه الحزاء أو الحزأة، الحزاءة، الكوخز، الذوفر، الديناراوية أو سذاب البر. يفتح الشهية ويعطر النفس فيمنع روائح الفم الكريهة، ويعتبر مهدئ لاضطرابات المعدة والأمعاء وآلام المسالك البولية والكلى، ويهدئ الفواق ويطرد الغازات، ويساعد على إزالة السموم والأملاح الزائدة والمياه من الجسم، ويعالج الحساسية والكحة والربو إذا خلط مع الشمر بمقدار ملعقة صغيرة من بذور الشبت ومثلها من الشمر، توضع في إناء ثم يضاف عليها الماء المغلي وتترك لربع ساعة، يحرك ثم يصفى ويحلى بالعسل حسب الرغبة ويشرب. وقد يسأل البعض ما هو الفرق بين الشمر والشبت؟ الشمر له بذور طويلة وممدودة وجذور سمينة وضخمة، على عكس الشبت الذي يحتوي على بذور وجذور أصغر وثابتة. لا يستخدم للحوامل ومرضى السكر، أو استشر طبيبك تجنبا لأي مضاعفات، والله الشافي.